السلام عليكم، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تعملوا لي like وال share وال subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه عشان يصيركم كل شيء جديد. ويلا نبدا. فكرة الفيديو رح تكون ألما تحط ايديها ورا ظهرها، ورجينا يا ألما كيف. ايوه هيك. بعدين ألما تاخذ اشياء بتمها، بالتم، وكل شيء تاخذه بالتم وتحطه هون بالسلة هي رح تاخذه وتشتريه. ماشي ألما؟ وراح اعطيها وقت دقيقتين. ماشي ألما؟ بهالدقيقتين هي اي شيء تشتريه تاخذيه وتحطيه بالسلة هون راح يكون الك، راح تشتريه. ماشي؟ طيب، وهي هذا المؤقت هون. هلا راح اعطيه بدء وتبلشين. زين، يلا جاهزة؟ تمام، يلا بدء. اللي بالارض خلاص اتركيه، خذي غيره. يلا ما شاء الله. يلا ألما، يلا يلا. يلا ألما، يلا عم يمشي الوقت. ها معي وقت لسه؟ يعني دقيقة بس. عادي. تعال معي هون شوي. ألما عم يمشي الوقت يا ألما. كل شيء. يلا يلا، إذا ما تحسني يلا خذي غيرها، عم يمشي الوقت ما ضل شيء. يلا 35 ثانية. لا لا لا، 35. يلا ألما، ما ضل 25 ثانية. ما ضل، يلا 12 ثانية ألما. 5 ثواني، 4 3 2، stop stop. خلاص أقدر إيدي. اليوم تاخذ مع. شو اشتريتي يا ألما؟ هلا راح أفرجيكم الأكلات الطيبة اللي اشتريتها. اشتريت ورجينا شو اشتريتي. هاي الجلي، بس كتير ناس يسموها gummy. هي على شكل حيوانات، فراشة. واشتريت هاي شو كمان؟ شو اسمه؟ دائما المهم يعني حلويات. واشتريت هي كمان الجلي، كتير بحب الجلي أنا. اشتريت جلي البطيخ، اشتريت M&M's. ورجيني. ايه شو كمان؟ اشتريت Push Pop، Push Pop هاي. واشتريت ما بعرف هاي سكرة، ما بتذكر اسمها، بتنفتح من هون. واشتريت كمان. شو كمان؟ هاي الشوكولاتة اللي هي الأخيرة، إذا بتعرفوها كتير ناس بيعرفها، وهي الشوكولاتة كتير مشهورة وبيعرفوها كل الناس. بس أنت ضيعتي الوقت، ما أخذتي أشياء كثيرة، وهذا الشيء من صالح يعني، صح؟ وراح تكونوا كمان معانا بالسيارة. okay، وهلا وين بدنا نروح؟ على الكاشير مشان نحاسب عليه. على الحلويات. أنا زعلانة كمان لأني ما أخذت أشياء كثيرة، وكمان كنت متلبكة. لأنه ما قدرت أشيل أشياء كثيرة فيه. هلا وين جينا؟ عند الكاشير عشان ألما وين اجينا؟ عند الكاشير عشان نحاسب. هلا نحن عند الكاشير وح وهيك كان فيديو اليوم، ان شاء الله استمتعتوا وحبيتوا. لا تنسوا تعملوا لنا like، like مهم، والاشتراك، الاشتراك كتير مهم. وتابعوني على تيك توك please please. والما يعرف تيك توك يبحثوا عن جوجل، جوجل راح يعرض لكم اياه. و bye bye.